معنا شاهد أول مرة يحضر الصالون وإن شاء الله مش هتبقى أول مرة. الشاعر الجميل الشاعر الكبير ماهر نسيم، تفضل. مساء الخير الأدام بس وكمل بعد الوقت. خلاص كده الأذان؟ طيب، كل عام وحضراتكم بخير. أنا سعيد جدا إن أنا مع حضراتكم النهارده. شكرا جزيلا لصالون المصري الثقافي، وليا الشرف إن أنا أكون موجود مع حضراتكم النهارده، وتعمدت إن أنا أقف جنب أستاذي الكبير، وليا شرف كبير ليا إن أنا أقف جنب منه، وإن شاء الله أتمنى من الله إن هو يسمع القصيدة بتاعتي إن شاء الله بإذن الله ويقول لي رأيه يعني. كل سنة وأنتم طيبين. قصيدة خفيفة كده. أقول مش بتحبيه؟ طب ساكتة ليه؟ ما تكلميه؟ ما تعرفيه؟ روحي له وقولي له، أو حتى لمحي له إنك مشغولة بيه، مكسوفة منه؟ مكسوفة ليه؟ مش مشاعرك صادقه وهتموتي عليه؟ خلاص صرحيه بحبك، مستنيه ايه؟ احسن واحده تانيه تسبقك بثانيه، تسبقك بخطوه، وتحلو في عينيه، وتسكن جوه قلبه، وتشغل فكره وعقله، ويبقى غصب عنه، وفجأة ما تلاقيه. والخط ده ايه؟ لو سمعت مش بتحبيه؟ طب ساكتة ليه؟ ما تكلميه؟ ما تعرفيه؟ روحي له وقولي له، أو حتى لمحي له إنك مشغولة بيه، مكسوفة منه؟ مكسوفة ليه؟ مش مشاعرك صادقه وهتموتي عليه؟ خلاص صرحيه بحبك، مستنيه ايه؟ احسن واحده تانيه تسبقك بثانيه، تسبقك بخطوه، وتحلو في عينيه، وتسكن جوه قلبه، تشغل فكره وعقله، ويبقى غصب عنه، وفجاه ما تلاقيه. عرفيه وسيبيه، وشوفي رده ايه، وشوفي رد فعله من نظرة عينيه.
وشوف بيحس ايه وايه اللي بان عليه ونقلب بحبك اياك تسيبيه واحلمي معاه وحلمك حققيه واسكني في قلبه وفي قلبك سكنيه وعيشي سعاده وسكر زياده مع اللي اختاروا قلبك واللي حلمتي بيه وافرحي اكبر فرحه بالفستان والطرحه وقول حبيبي معايا وهتدلع عليه بس اوعي تنسي حاجه وهي اهم حاجه انك تعرفيه انك بتحبيه مش بتحبيه؟ طب ساكته ليه؟ ما تكلميه ما تعرفيه روحي له قولي له او حتى لمحي له انك مشغوله بيه مكسوفه منه مكسوفه ليه؟ مش مشاعرك صادقه وهتموتي عليه؟ خلاص صحيح بحبك مستنيه ايه؟ ايه؟ شكرا كبيرة. شكرا للشاعر ماهر نسيب.